فعلا بتحس انه عم تاكل زيت زيتون. والله شي طيب. شوف ابدا زيت طيب على الحلق، بتحس بالزيت. صار لي 10 سنين بالمانيا وانا عم دور على زيت زيتون يعجبني. جربت كثير زيوت من الماركتات الالمانية ما عجبني. جربت الزيوت يلي عم تجي مستورده سواء من اي دولة، سوريا، لبنان، فلسطين، كمان يعني اذا كان طيب بيكون غالي كثير. لحد ما توصلت لهذا الزيت، ليكو زيت زيتون يوناني. كلياتنا بنعرف انه زيت اليوناني كمان طيب كثير، بس مثل هذا ما لقيت. تنباع بغير اراني، بس هلا نزل على التيك توك shop منزلينه بسعر ارخص من باقي الاراني. فيك تجربه، انا متاكد اذا جربته وعملت مقارنة بينه وبين اي زيت ثاني انت رح تقول انه هذا طيب، لانه فيه حدوديه وبتحس بطعمه زيت زيتون الاصلي. جربه على كفالتي ورجعنا عندي على التعليقات اللي معك حق.